في أول ماتش في دور المجموعات في دوري أبطال إفريقيا الأهلي بيعمل تعادل بطعم الضغط والسكر. تعادل خلاني أشم ريحة أهلي الموسم اللي فات. تعادل خلاني حاسس إن السيناريو اللي حصل معانا في بطولة أفريقيا السنة اللي فاتت مع مارتن يول في طريقه إنه يتكرر تاني. دخل الأهلي ماتش زناكو بخطة اللعب المعتادة وهي 4-2-3-1. في حراسة المرمى أوليفر إكرامي، 4 في خط الدفاع رامي ربيعة ومحمد نجيب في القلب، على يمينهم الجوكر أحمد فتحي وعلى شمالهم صبري رحيل. 2 في وسط الملعب حسام غالي والمايسترو عمرو السولية، قدامهم 3 في القلب عبد الله السعيد، على يمينه ميدو جابر وعلى شماله جونيور أجاي، تحت مهاجم وحيد سليماني كولوبالي. في البداية عشان تتقبل مني أي حاجة هقولها عن أداء الأهلي في الماتش وما تستغربش، وعشان تستوعب حجم الكارثة اللي عملها الأهلي بالنتيجة دي، لازم تكون عارف إن فريق زناكو هو التصنيف الرابع في المجموعة، وإحنا تعادلنا معاه على أرضنا ووسط جمهورنا. يعني الخلاصة إن فريق القطن الكاميروني أقوى والوداد المغربي أقوى وأقوى، وربنا يسترها في الماتشات اللي جاية. أنا من ضمن الناس اللي ولا بتحب تتكلم في التشكيل ولا اختيارات المدير الفني، لأن المدير الفني هو أكتر واحد عارف حالة اللعيبة، وكمان لأن كل ماتش ليه ظروفه وليه لعيبة اللي تناسبه. لكن لما تبقى كل المؤشرات الفنية والبدنية ضد لاعب وانت مصر انك تلعبه، يبقى لازم نعرف السبب. نص ملعبنا في كل الماتشات اللي لعب فيها غالي مكان عاشور في الفترة الأخيرة تحس انه بقى عامل زي الصحراء، وبقى أي فريق قادر انه يمسك الكورة ويمشي بيها براحته ويوصل للجول ويعمل خطورة. ورغم كده بدأنا الماتش بغالي، وكنا بنلعب ناحية الشمال في أغلب الماتشات بعلي معلول، ورغم كده بدأنا الماتش بصبري رحيل، فطبيعي إننا ننزل نلعب على المكسب ورغم كده نتعادل. أغلب فترات الماتش كنا احنا اللي ماسكين كورة وبننقل براحتنا، لكن أغلب باصاتنا كانت في نص الملعب وبالعرض، عشان كده استحواذنا كان سلبي وما استفدناش منه أي حاجة. حتى في الأوقات اللي كنا بنخسر فيها الاستحواذ لصالح زناكو كنا بنلعب على المرتدات اللي ولا معانا مقوماتها ولا عرفنا ننفذها، فما استفدناش منها برضو أي حاجة. لعبنا في أفريقيا بنفس أسلوب وطريقة لعبنا في الدوري، وكأننا بنلعب أسوان أو التعدين، ولو كان استمر الماتش 3 أيام تاني ولا كنا هنخترق دفاع زناكو ولا كنا هنعرف نحط جول. على كمية المساحات والغلطات اللي عملها لاعيبة الأهلي في الماتش ده، لو كان فريق زناكو عنده جرأة أكبر من كده وطمع في الماتش كان قدر يعمل معانا أكتر من كده، وكان شكلنا هيبقى أوحش من كده بمراحل. لازم نكون عارفين إن الأهلي بيكسب ووصل للمركز اللي هو فيه دلوقتي في الدوري عن طريق الدفاع مش الهجوم، والدليل على كده إن الأهلي هو أقوى خط دفاع في الدوري لكن مش أقوى خط هجوم، وحتى هداف الدوري مش من عندنا. والمدير الفني الذكي اللي يكون عارف نقط القوة عند فريقه ويحافظ عليها ونقط الضعف ويحاول إنه يعالجها. بما إن الماتش على أرضنا ووسط جمهورنا، يبقى الطبيعي يكون عندنا ميول هجومية أكتر، وبما إننا بنلاعب فريق أفريقي يبقى الطبيعي إننا نحتاج أكبر عدد من اللعيبة اللي عندها لياقة وسرعة. يعني المفروض طالما عاشور خرج بره القايمة يكون فتحي هو البديل عشان يقفل نص الملعب ويحرر السولية في الناحية الهجومية. وكان برضو المفروض إننا نلعب بمحمد هاني باك يمين، لأن عنده سرعات ومهارات فردية ممكن تساعدنا إننا نخترق دفاعاتهم ونجاري سرعاتهم. أهلاوية كتير سألوني ليه ما اتكلمتش عن ميدو جابر، وخصوصا بعد الجول اللي جابه في ماتش الجيش وبعد ما صنع جولين في ماتش التعدين. والحقيقة إن أنا ما اتكلمتش عن ميدو جابر لأن ساعتها كلامي عنه ما كانش هيعجب ناس كتير، لأن أغلب الناس بينسوا التفاصيل وبيفضلوا فاكرين اللاعب اللي جاب جول أو اللي صنع جول. لكن أظن إن ده الوقت المناسب اللي ممكن نتكلم فيه عن ميدو جابر، من وجهة نظر إن ميدو جابر زيه زي وليد سليمان، بل إن كمان وليد سليمان عنده خبرات أكتر وعنده سرعة في التحرك أكبر. ميدو جابر كل كرة بيستلمها يا بيكون عايز يرقص وفي الآخر ما بيعديش، يا بيطول بالكرة في رجله وبتتقطع منه وفي الآخر هي اللي ما بتعديش. المهم إن في حاجة منهم هما الاتنين ما بتعديش، يا هو يا الكورة. الأهلي كان من الصعب عليه إنه يوصل لجول زناكو، مش لأن دفاعهم لا قدر الله قوي، لكن لأن كان عندنا بطء في كل حاجة، بطء في الباص، بطء في التفكير، بطء في التحرك بكورة ومن غير كورة. وكمان لعيبة الأهلي طول الماتش كانوا بيلعبوا الباص المتوقع اللي ما فيهوش أي مفاجأة لدفاع زناكو، وكنا دايما بنباص للاعب اللي تحت عينيهم واللي مقفلين عليه كل الطرق، فكنا بنضطر نرجع بالكرة لورا، يا إما لو حاولنا نطول بيها في رجلينا كانوا بيضغطوا علينا بأكتر من لاعب وبتتقطع مننا. الهجمة دي بتبين قد إيه ما كانش عندنا حلول هجومية في الماتش، هجمة فيها كل حاجة ملهاش علاقة بأسلوب وطريقة لعب الأهلي، من أول المسافات الكبيرة اللي بين اللعيبة
وإن محدش بينزل من نص الملعب يستلم وكلهم مستسلمين للرقابة لحد الكرة العالية الغريبة اللي لعبها ربيعة، واللي الله أعلم هو كان لعبها لمين وكان متوقع منها إيه. اللقطة دي بتلخص قد إيه مستوى الأهلي الدفاعي كان قليل وقد إيه نص الملعب ما كانش موجود. 5 لعيبة من الأهلي من أقصى اليمين لأقصى الشمال واقفين على خط واحد، مفيش حد ماسك حد ولا حد قريب من حد. ده غير طبعا المساحات اللي وصلت لدرجة الشوارع اللي ورا ال5 دول واللي بينهم وبين خط الدفاع. وضيف لكده ان الاهلي ما كانش بيعمل اي ضغط على لعيبة زناكو وكانوا بيباصوا براحتهم في اي حتة في الملعب. وعلى فكرة اللقطة دي كانت في الدقيقة الرابعة، يعني اللعيبة لسه نازلة فريش وبكامل لياقتهم وتركيزهم. وانا قاعد بتفرج على الماتش ولما لقيت فريق زناكو بدأ يدخل نص ملعبنا خدني العشم، وتخيلت ان ده فخ من البدري وانه بيحاول يسحبهم لعندنا ويطمعهم في الماتش عشان يهاجمونا ويفضوا مساحات في نص ملعبهم وتتفتح ثغرات في دفاعهم ونلعب احنا بقى على المرتدات ونخلص الماتش. بس الحقيقه ان انا فقت بعد كده وعرفت ان كل دي احلام يقظه، وانهم بيهاجمونا وماسكين كرة غصب عننا مش بمزاجنا، وان ده مش فخ ولا حاجه. وبعدين مرتدة ايه اللي انا اتخيلت اننا ممكن نلعب عليها واحنا اي كرة 1 لواحد ما بنعرفش نعدي وبتتقطع مننا، واي 2 بيجروا جنب بعض كانوا هم الاسرع، واي حاجه صح في الكوره كانوا هم الاحسن. ده لاعب زناكو وبيريح الكرة لزميله اللي جاي من تحت لوحده خالص ومن غير اي رقابه من لعيبه الاهلي عشان يشوطها براحته وهو مستريح، ولستر ربنا عدت جنب القائم. ودي كانت المفروض تريحه من حسام غالي لعبد الله السعيد اللي برضه كان جاي من تحت عشان يشوط. مش عارف الصراحه غالي عمل باص زي ده ازاي، باص ملوش اي تفسير غير انه كان فاكر ان عبد الله لابس ابيض. الفرق بين الفريق البطل واي فريق تاني هو ان الفريق البطل يقدر يكسب الماتش حتى لو مش في يومه، والفرق بين اللاعب اللي عنده خبره ويقدر يشيل فريق واي لاعب تاني هو ان اللاعب اللي عنده خبره يقدر يخلص الماتش من انصاف الفرص. هجمه مرتده فيها كل حاجه عشان تنجح ونشوف الكره جوه الشبكه، فيها المساحات اللي بيحتاجها لعيبه الاهلي وفيها التمركز الغلط من لعيبه زناكو. وليد سليمان بياخد الكرة وينطلق ويعمل باص مفيش احسن من كده الاجاي اللي بدل ما يضم على الجول ويشوط قرر انه يحطها للسعيد اللي جاي من تحت. وزي ما انتم شايفين السعيد لما كان بيشوط بيمينه كانت بتطلع في السما، ولما كان بيشوط بشماله كانت بتخبط في المدافعين. مع كريم ندفد الواحد ما بيبقاش عارف يزعل منه على مستواه اللي بيقدمه لما بينزل ولا يتعاطف معاه على الوقت الغلط اللي بينزل فيه، وبيبقى مشاعره كلها داخله في بعضها من ناحيته. ندفد بقاله فتره كبيره ما بيلعبش، ودي لوحدها كفيله انها تخلي مستواه ما يكونش كويس. تقوم انت تجود من عندك وتزود البله طين، ولما تنزله ما تلعبوش في مكانه ومستني منه بعد كل ده ان يعمل اي حاجه؟ ده انت غريب والله يا جدع.
لو عجبتك الحلقة ما تنساش تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، شير في الخير. ولو عندك اي تعليق او كوميك سيبه على هاشتاج الكرة مع زدان وهينزل معانا الحلقة الجاية. اشوفكم على خير.